اليوم ولا الليلة عشت وعشنا واحد اللحظة، واحد الاحساس اللي قوي بزاف، قوي قوي، فيه رعب، فيه خوف، فيه بزاف الحوايج، من بزاف الحوايج، خوف من بزاف الحوايج ورعب من بزاف الحوايج. زلزال ولا هزه ارضية قوية كتصيب بزاف ديال المدن المغرب اللي خلاتنا نعيش واحد الاحساس قوي. انا من مدينتي الفقيه بن صالح، ما نعاودش لكم داك الاحساس ديال انك تخاف على راسك، تخاف على وليداتك، تخاف على والديك، ما تعرفش شنو دير. واحد الوقيته تجيك ديك الصدمة، هادشي اللي وقع ليا، جاتني ديك الصدمة ديال ان كيفاش زعما، ماشي كيفاش يعني، تصور لو كان هذا هو اليوم الاخير في حياتي. دابا 1:38 تقريبا، 11:15، 11 وقسمين كانت الهزة الارضية. دابا 2:40، مازال الناس خارجين على برا، اللي ناعس اللي فرش، فهمتي. ربما تكون واحد الهزة ارتداديه تعاود، المهم ولكن اللي كتبها الله، اللي كتبها الله هي اللي غادي تكون، واللي مكتبه الانسان هي اللي غادي تكون. هذا مكان صراحة هادشي علاش خاصنا كلنا نديرو حساب هاد النهار، هذا النهار اللي غادي تكون فيه النهاية ديال الحياة ديالنا، نهاية المسيرة ونهاية الحياة. البيوت اللي تيبني بنادم ويعلي ويفرش ويقاد، هي خاوية، هارب منها بنادم، هارب منها ومخليها خارج ناعس في الارض. الرجوع للاصل، بنادم راجع ناعس في الارض ومخلي البيوت خاوية. هذه هي حياتنا وهذه هي النهاية ديالنا، وهذا هو الاصل ديالنا اللي غادي نرجعوا ليه. غنخليو هاد البيوت، كلشي غيطيح، كلشي غيمشي. يا ربي تسمح لينا من التقصير ديالنا في حق الله، وتنطلبوا السماح. يعني هادشي ماشي هادشي بسبب هاد الهزة، يعني خص الانسان دائما يكون يدير ال mise à jour، يتسامح مع الناس، يتسامح مع ربي، والله يلطف بينا. المهم الواحد ياخذ الحذر ديالو، وحتى واخا ندخلوا للبيوت ديالنا راه اللي مكتبها لك الله، مكتب لك تقطع على ورقة داك النهار غتقطع لك، وما مكتبش لك تقطع عليك ما غاديش تقطع عليك. المهم ما ديروا في خاطركم والو بسبب الخلعة، والله الله ينفس علينا وعليكم، الله يلطف بينا يا ربي، امين. والحمد لله على كل حال، واللي جات من عند ربي مرحبا بها.